السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا جماعة الالتيمة زعلان، تقول انكم يعني نسيتوني وكذا وكذا وكذا. فانا قلت اليوم يعني نسوي لها فيديو خاص ونطلعها وندلعها ونغسلها ونشوف ايش فيها مشاكل ونصلحها. فهيا بنا. طيب احنا اول شيء عندنا مشكلة بسيطة في البريك، اللي هو ان السيارة لما تكون ماشي بها بسرعة عالية تضرب البريك فيها رقلة. راح نشوف مع بعض ايش سبب الرقلة هذه. وكمان عندنا السيارة بتحذف يمين شوية، لأن المقص اليمين ماكل ضربة بتاعت مطب أو حجر. فخلونا أول شيء ناخذ السيارة نغسلها وبعدين نشوف الأشياء المعطلة هذه ونضبطها. فهيا بنا. الحين قبل الغسيل نغير لها زيت. طبعا يا شباب تغيير الزيت مهم جدا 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 للسيارة، يعني حسب نوع السيارة. السيارات القديمة يعني ممكن ما تقدر تحط لها زيت مصنع، فهاي مثلا في اغلب الاوقات يعني بحدود 4000 3000 5000 ماكسيمم لازم تغير الزيت. السيارات الجديدة ممكن تحط لها زيت اللي هو اعلى كفاءة شوية اللي هو المصنع. فممكن هذا هم بيقولوا 10000، بس صراحة انا ما انصح، يعني تغير في حدود 7000 8000 ماكسيمم، لأن الأجواء حارة جدا وما أعتقد أن الزيت بيتحمل الحرارة حتى لو كتبوا عليه. طيب خلصنا تغيير الزيت الحمد لله. الآن نخش على الغسيل، نغسلها غسيل جك عشان عايزين نغسل الماكينة، نغسل الجير، غسيل كامل يعني. يلا بسم الله. طيب شباب، الحين احنا عندنا رجة في البريك والسيارة بتحدف يمين. فأول شيء رجة البريك سببها الأساسي هو الديسكات هذه. الديسك هذا يصير متموج، ومع دعسة البريك يصير ايش؟ في فايبريشن، واحيانا هو نفسه يسوي رقلة في السيارة. فالحين احنا ايش حنسوي؟ نفك الديسك ونوديه المخرطة ونمسحه وبعدين نركبه مرة ثانية. بس قبل ما نركبه حنغير المقص اللي تحت، انا شريته جديد لانه لما وديتها حق الميزان قالوا لي ان المقص اللي تحت هذا فيه اعوجاج، عشان كده السيارة بتروح يمين. فخلونا الحين نفك التاير ونفك المقص. طبعا احنا محتاجين نفك هاي الكاليبر اللي ماسك، محتاجين نفك الكاليبر اللي ماسك البريك عشان نقدر نفك الديسك. بسم الله. طلعنا الديسك. هذا الديسك عاد ايش؟ بيروح المخرطة وبينمسح لانه بيكون فيه تموجات. فهمتوا علي كيف؟ الحين بالمرة حنفك المقص اللي تحت ونركب المقص الجديد. مع المقص بيجي معاه البول جوينت.
كذا نفك، باقي بس نفك البراغي من هنا. هذا هو المقص فكناه. طبعا هو ما بيتعدل لانه الومنيوم. بنركب الطرف الثاني. هذا هو المقص الجديد. طيب هاي الديسكات بعد ما مسحناها في التورنة نركبها الحين. طبعا لما تمسح الديسكات لازم تركب سفايف جديدة. كذا ركبنا الديسك المخروط والسفايف والمقص كله تمام. الحين بنسوي الجهة الثانية، بس حنغير الديسك لأنه المقص الجهة الثانية كويس وما في نفس المشكلة هاي. فهيا بنا، ما راح اصور الجهة الثانية لأنه اوريدي احنا يعني هي نفس الطريقة ان شاء الله. الحمد لله سوينا صلحنا البريك. الحين ما في رجة مع البريك. السيارة تقريبا بتمشي دغري، يمكن تحتاج ميزان، بس الحمد لله الحين افضل بكثير من اول، مستقرة على الشارع. بالنسبة كده لموضوع البريك والرودات التعليق الامامي، السيارة تمام التمام. دلعنا الالتيمة وغسلناها وغيرنا لها زيت وضبطنا البريك. يعني حبيت اسوي لكم حلقة خفيفة، اتمنى تكون اعجبتكم، واشوفكم في حلقة جديدة ان شاء الله.